السلام عليكم غالياتي، اليوم جبت لكم وصفة البغرير ساهل خفيف ظريف. تبعوا معايا الوصفة. مقادير تاع البغرير، شنو نحتاجو؟ سميد fin رقيق، ماشي extra fin، ماشي كاع fin، هذا رقيق. فرينة، خمارة، la vanille، ريحة بلادية دراري، la levure chimique والماء والملح. شوفوا طريقة التحضير. نبداو بالمقادير. درت زوج كيسان، هذا الكاس تاع لاتاي سميد برطوب، درنا خمارة مغرف صغيرة خمارة تاع العجين، مغرف كبيرة فرينه، واحد المغرف صغيرة la vanille ورشه تاع الملح. ودروك غادي نزيدو الماء مع بعض. هنايا جاني زوج كيسان، دائما زوج كيسان تاع سميد تقابله زوج كيسان ونص تاع ماء دافئ. دائما نبداو بالزوج وداك النصف نزيدوه حتى من بعد. هذه هي. ودوكا غادي نميكسي شوية ونخلوه يريح، نخليه يريح ديك 10 دقائق، ومن بعد نزيد عليه la levure. انا خليته واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة باه هي نوجد. دوك غادي ندير la levure chimique. درت زوج تاع خمارة، هاني درت هنايا خمارة كيميائية، انا نخلطهم ونطيبوه مباشرة في مقلة تكون ما تلصقش، النار متوسطه ماشي هادئة ماشي عالية، والنتيجة ناجحة ومضمونه 100%. ودروك ما عليكم غير انتم تجربوه وترجعوا لي في تطبيقاتكم. تهلاو في روحكم غالياتي، الى وصفه اخرى، سلام.